صغير وكبير مثل صائم سكر صائم مدر أو صائم نار أو شعير واعلم أن صدقة الفطر واجبة على كل حر مسلم له نصاب فاضل عن حوائجه الأصلية لنفسه ولطفله وللطفل الصغير ولعبده ولجاريته بالقاع. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم زكاة الفطر تحمد للصيام من اللغو والرفث وتوبة للمساكين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم أجمعين إنه هو الغفور الرحيم.